بعدين بتجيب هيك من دون شغله، عشان مثلا البنات فيهن، بعدين تجيب الطابة مثلا اعمل هيك زي تدريبات هذول هو شيء ما بعملهمش مضبوط زي البقية. ما صرش لازم يعمل صح. كبير. صح يا عون، يلا يلا يا حسن، روح جوا يلا. يلا يلا.